هلا اللحظة المنتظرة. شايفين لي المنظر ما احلاه. كون عائلة طرب الطبخ الأكابر المحترمين اللي بتاخذوا العقل. اليوم بدنا نعمل تسقية بسمنة، تمام، على طريقة الوالدة. يعني اليوم الأكلة خرافية، فقلت لها جاي على بالي نفطر تسقية، قالت لي يلا. فهلا بس أنا رح أجهزها الأغراض وهي بتطبقها. هلا بدي رغيفين، يعني مرقتين خبز كبار. هلا رح اقطعهم وبرجع. بعد ما فتيت الخبزات، تمام، هلا بدي اروح شو بدي اعمل؟ بدي دق لها التومات، وبدي جاي على بالي نحط على وشها خبز مقلي، فرح طلع الزيت واقلي خبزة مشان نحطها على وشها. يلا let's go. التومات سن 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 سن توم. هي بنزل عليهم شوية ملح. وشو بدي ادقهم. يلا بدقهم وبرجع لكم. رح اقلي الخبزة بين ما بلش بالتسقية. زين قلي. هلا بدي اقلي خبزاية وحدة، تمام، مشان نحط على الوش. واللي بده مثلا حابب يحط بصحنه يحط. يلا برجع لكم بس خلصهم. رح احط حمص بحطه. وهلا رح نزل شوية ملح على الخبزات. وهلا هيك، تمام. اهم شي يتملحوا الخبزات تمليحة راكزة. هلا امي حطيت رشة ملح، وهي حمض الليمون، مو بقيان على الليمون. طبعا في شغلات امي عم تعطيني اياها لانه ما بعرف ليش حاسة ملبكة. اكلة مشبك، بعرف بياكل مشبك مشان ما يتلبك. تقريبا حطيت نص كيلو لبن لان هي بتعمل البدوي على ايدها. هلا شايفين نزلت عليهم بالمسبحة. بدنا نخلطهم امي هلا مع بعض ولا لا؟ عم تهزلي براسي. إيه ما قلت لكم تخجل امي طالعة لبنتها هيك امي. ما خلص عصر تبع هذا كيس المسبحة. الله يخلينا اياها ست الكل. والله المسبحة المسبحة فتنا بالحياة. التسقية اللي امي بتعملها والله صدقا بالمطاعم ما صارت ابدا. سحقا للتواضع، قديش نحن عائلة متواضعة. والله هيك بحرك لها اياهم. هو اذا بدها تضيف شي، ايه بدها تحط طحينة الحجة. هلا رح نزل الطحينة تقريبا يطلعوا شي معلقتين كبار هيك على الاغلب. هلا بدنا نقيم هي، نحطها بالمجلى وبنحرك هي. بعرف انه ما بيشغلكم ولا بيشغلني. هي حطيت التومات هلا، وهي السمنة مشان شو؟ الدلال. يلا عم تنزل شوية مرقة من المرقة تبع الحمص. عم تحرك تنزل بالحمصات. طبعا عم ينزل معهم مرقة من الحمص فوق الخبزات. يلا هلا وهلا بتنزل بالبدوة. شوفوا لي، شوفوا لي الدلال، شوفوا لي الدلال. شايفين الغنج؟ ماما. هلا بتتحركها. ماما. ماما. وهلا هلا بقية البدوة على الوش. هلا نزلت عليهم. شو هاد ما امي، امي مو باين معي. فلفل، فلفل، رشة من الرشاتة، رشة فليفلة حمرا، ساعة من ساعاته. وهي لمستي. تمام. طبعا ما رح كمل بقية الزبدية مشان تيتي إذا بدها تاكل تحسن تاكل. وهي رشة كمون، هي مشانك رشة الكمون. ها المنتظرة. شايفين لي المنظر ما أحلاه. هي شو نعمل؟ مشان شو؟ مشان السمنة تنغنغ نغنغ بقلبها. بسم الله الرحمن الرحيم. هي رح توقع معكم دغري مشان ننهي الفيديو. عالميا جربوها واعطوني رأيكم فيها. بحبكم خيرات الله، اشوفكم بالفيديو القادم. سلام.